والله بصراحة يا اخوان اكتشفت شيء جديد وحلو، بما انه اليوم story جديد فخلي اسولف وياكم. تدرون اكتشفت انه حياة ال single هي اكثر عمرا، يعني تعيش هواي. انا اقول لك ليش. لا اكو رجال فوق راسك، وين رحتي؟ لا تطلعين، روحي لاهلك، انت تخونيني، تعاي حماتك راح تجيب، عمتك هيك بيها، عمك هيك بيه، حماتك ما حد غاسل ملابسه. يعني حياة ال single يا اخي رحمة الهية نزلت على بنادم، والله صدق رحمة الهية، انه تطبين وتطلعين وتاكلين وتشربين وتلبسين وتنامين وما حد يقول لك شو عندك وش تسوين وليش طالعه وليش رايحه. هسه مثلي اني، اللهم قدرني على فعل الخير يا اخوان. طبعا انا ما جاي احرض البنات على العزوبيه، لا، بس شنو جاي اشوف الفرق.